كنتوا نشوفوا معانا اهو. هي مكنسة ناشيونال يابانى. هنشوفوا الوقت اللي فيها وخليكم معانا. فك عدة وبنزة وفك صليبة ونفك ديست والصف ومعنا الأكمبيوتر معنا. هنشوف بقى الوقت اللي فيها، خليكم معانا. الزرار بتاع السلك جاب السلسلة. لما نشوف الزرار دي هي اللي طالعة أصله كله. نشوف المسمار ده ونشوفه. كنا الزرار اهو، طلعنا الزراير. الزرار ده اللي على الشغل كله. الزرار ده والعطلة من هنا. احنا هنجيبها تتصفر ونصفر الوش ده. يلا. نصفرها عشان نصفر الوش اللي معانا ده هو بتاع الزراير. ده من التراب والعفرة بتاعت المكنسة، فالريشتين دول ما بيلمسوش بعض. احنا هنزيته برضه، هنحطله شوية زيت برضه عشان المفتاح يبقى خفيف معانا. لازم يخش على شوية الزيت دول، يخش على العمود من جوه عشان ايه، عشان يبقى شغال معانا كويس. كده شغال معانا كويس اهو، بقى خفيف معانا.
هنحط له شوية زيت برضه عشان ايه يبقى كويس وشغال معانا كويس. كويس المفتاح بيشتغل معانا لو يفتح ويقفل شغال معانا كويس. وهنجربه على الكهرباء كده ونجربه. لأن التراب العفرة اللي جواها هي اللي توقف كده اشتغل معانا كويس. برضه عشان ايه تلمس معانا في السرعات. أهم حاجة الريش دي. بص الكهرباء كده شغالة معانا كويس. الكهرباء الظاهر في سلوك تانية متقطعة بتاع السرعات، فاحنا هنفكها كلها بقى ونشوف الروتر ده منين. خليكم معانا مسامير معانا اهو في الوش التاني عشان نشوف السرعات بتاعته. كده الغطا معانا اهو عشان نشوف العطل اللي فيها. كده احنا هنقفل الطرفين على بعض عشان هي كانت متغلمة طول قبل كده، عشان يشتغل معانا السرعات. بس لازم نساعد السلك عشان ايه السلك ما تقطعش منه من المفتاح وما كسرش المفتاح معانا. كهرباء نعملوا السرعات معانا اهو عشان الزرار كلها تشتغل، عشان الوات والعالي يشتغل معانا. نخش كرتون معانا. لازم تعزله كويس عشان ايه ما نلمسوش في بعض، عشان ما يعملوش قفله معانا ويعملوا ماس كهرباء ولا حاجه. عايزينهم كويس هنقفله بقى. كهرباء هنوصله الكهرباء.
شغال معايا كويس اهوت، وهنقفله الوش كهربا. هنربطه وش الزرار معانا اهو. ربطنا احنا الزراير، هنقفله الوش معانا اهو. نقفله الوش معانا ونربطه المسامير. ربطنا المسمار. قفلنا الوش معانا اهوت، وهنقفل الوش التاني بتاعت اللي هي في وش الموتور دي عشان الشفط دي لو ما اتظبطتش كويس الشفط مش هيشتغل. احنا نقفل الوش معانا. قفلنا اهو معانا، قفلنا معانا، نربطه معانا الوش بتاعها. ربطنا الوش اهو. ركبوا اللي هي الوبرة دي عشان الفلتر بتاعها، عشان دي بتلم الوبر عشان ما تخش على الموتور هنا من جوه، عشان هنا ما تخش على الموتور من جوه بتاعت الساقية، توقف الساقية ويخش مع الموتور بلي، وعلى البلي العفرة بتاعته ويبوظ، هو واقف معانا الموتور. فهنركبه دي معانا، لازم دي تركب كويس برضه عشان ما يخشش على الموتور من جوه. وهركبه الوش التاني ده اهو. الوش اهو، نقفله الوش التاني. جبنا الوش اهوت هنشغله معانا ونجربه. اي حد عنده سؤال يسيبوله تحت الفيديو. والمكنسة جربناه واشتغلت معانا كويس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.